اليوم هو P40 Pro. والP40 أكيد كلياتنا بنعرفه، إذا ما بنعرفه أكيد سمعنا عنه. جهاز سنة 2020 وجهاز حلو، عنده مواصفات حلوة، الكاميرا مميزة فيه وصوته حلو، وتميز أكثر شيء بشاشته وبالحواف المعدنية اللي كانت حول الشاشة. بعد فتح الغطاء الخلفي لازم نفك البراغي اللي موجودين بالجهاز. بلشنا بالبراغي اللي مثبتين مدخل الشحن والسبيكر، بعدها شلنا البراغي يلي بتكون مثبتة غطاء نفسي الحامي للمين بورد. نفك غطاء مدخل الشحن والنفسي الشحن اللاسلكي اللي بيكون مثبت على غطاء المين بورد. وهيك بنكون فكينا الفليكسات للشحن وللفينجر برينت وللسبيكر. وهي كابل البطارية وكابل الشاشة والكابل يلي بينقل الشحن والمعلومات من دارة الشحن للمين بورد للدارة الرئيسية. وهذا الكابل مسؤول عن البلوتوث والوايرلس بالجهاز. نفك البراغي الداخلية اللي مثبتين الكاميرا والمين بورد، وقبل ما نشيل أي قطعة من الجهاز ده لازم نشيل درج السيم. هيك بنكون خلصنا كل البراغي اللي مثبتين المين بورد. طبعا في عنا فليكس السنسور يلي موصول على المين بورد، لازم نشيله كمان لحتى نقدر نشيل المين بورد من مكانه. هذا الكابل الأبيض هو الأنتين تبع الإشارة للجهاز. هيك بيكون كابل الشحن طلع من الجهاز. هلا راح نفك السبيكر وكبر الصوت. وكبر الصوت محطوط له لاصق مثبت بالجهاز بحاجة شوية ضغط لحتى يطلع من الجهاز. الشاشات الأصلية مثل ما حكينا دايما بيكون فيها البطارية والرجاج، وغالبا بيكون فيها السنسور.
والموبايلات الجديدة اللي فيها البصمة بالشاشة بيكون جاي فيها البصمة. هلا بنرجع الكابل تبع السنسور تبع الفينجر برينت والسبيكر. وهذا كابل الشحن نرجع مكانه. نرجع المين بورد مكانه. راح تكون صعبة شوي بسبب الكابل تبع السنسور، فبهالحالة هي بإمكاننا نشيل الكاميرا. بتصير أسهل علينا نركب المين بورد ونعطي مجال لكابل السنسور. نرجع الكابلات مكانها. جهاز ال P40 Pro انشهر بكاميرته، عنده دقة كاميرا كتير حلوة وشاشته ألوانها كتير حلوة، بالإضافة للشاشة بزواياها بالحامي المعدني بيخفف شوي عن الشاشة في حال تعرضت لصدمات. هذا الشيء ما بيمنع إنه هي تتكسر مثل ما عندنا هون الشاشة مكسورة، بس ممكن تكون تحملها أحسن شوي من باقي الأجهزة. بشكل عام الجهاز ما عنده مشاكل، ما في أعطال كبيرة، أعطال غالبا راح تكون سوء استخدام. وهلا بنركب غطاء المين بورد يلي جواته راح يكون فيه الNFC والشحن اللاسلكي.
وهيك نكون خلصنا تركيب الشاشة بشكل كامل، ما ضل غير الغطاء الخلفي. نرجع درج السليم مكانه. وهيك نكون انتهينا من الصيانة، وشكرا للمتابعة.